السلام عليكم، مرحبا بكم ناس JSK، شاهدوا تيزي وزو وحشود لاستقبال الرئيس تبون في هذا الفيديو. شاهدوا الفيديو وتابعوا كيف استقبل من طرف سكان مدينة تيزي وزو، استقبل الرئيس تبون أيضا في هذا الفيديو لما سلم مع قدامى لاعبي شبيبة القبائل. شاهدوا الفيديو حتى الأخير في الملعب. أيضا تصريحات رائعة من عبد الحق بن شيخة اللي قال لكم نجيب لكم titre. like الفيديو، abonnez في القناة، تتركوا لنا تعليق. شاهدوا الفيديو حتى الأخير. باش ندشن هذا الستاد، هذا شرف ليا باش ندشن هذا الستاد، وشرف ليا ان شاء الله باش نربح le premier titre ديالي مع هذا الفريق الكبير هذا ان شاء الله. ان شاء الله ربي يسخر لي، ندعي صحابي يسجلوا لي، وندعي صحابي باش يعاونوني بالدعاء، وان شاء الله ربي كريم. نشكر كامل la Kabylie اللي فرحانة بيا، ان شاء الله ما نخيبهمش، نضمن لهم المثابرة، نضمن لهم الاجتهاد، نضمن لهم الروح القتالية، نضمن لهم كل شيء باش يكون هذا الشعب هذا يفرح ان شاء الله. شكرا.